هي تكتشف فيه الحاجة الزوينه. اما ملي كتعاود قال لي المعاود سر كنمعاير به المشكور مقعور اللي كيبقى يقول انا وحكا وندير. الراجل بدراعو ماشي بمشاعو، خلاو ليهم والديهم يتحرق ما يتم وما صدقوش رجال، وداوهم بنات بلادي l'Europe ووصلوهم وكبروا بيهم وما صدقوش رجال، وخادوهم حفاة عراش ما عندهم حتى حاجة وكبروا بيهم ووصلوا. علاش؟ حيت كيقول لك الزواج بالنية والحرش بالنيه. زواج والدينا نهار خاد الوالد الوالدة روحها ضربتها السالمه مع عقلها على راسها. دابا كتسولك تقول لك العزل ليا دارو بوحدو، انا هادي مسكينه جايباني شيبانيه كدير نقابله كياني في الزنقة. ما نضحكوش على شوف، هربنا على الدين ديالنا والله يلاقينا ما محسن منا ولا يعطينا حسن الخاتمة. ولكم الكلمة السي الفقيه. Je l'écoute. Je l'écoute. لا دابا شوف، انا بغيت المواصفات اللي كتحلم بها انت شكلا. لا نقول لك انا لا شكلا ولا مضمونا، انا قلت لك عطيني لا لا ضروري. المرأة لا لا الحليمه شوف ما شوف شوف، لا شوف شوف، خليني من ديك القراية اللي قاريها انت، ما غتقراهاش عليا انا. قرايه قراها انت، خليها نديروها مرة اخرى. دابا شوف، قول لي شنو هي المواصفات اللي كتحلم بها انت في الشكل ديال المراة، شنو الشكل ديال المراة اللي كتعجبك؟ جيني من الاخر، اما ديك القرايات كلها خليها من بعد ناجلوها. شوف شوف جيني عاطيني، شوف شوف، خليني الله يرضي عليك، اعطيني شنو هي المواصفات اللي انت باغيها. كاين اللي كل واحد المواصفات ديالو، تفضل. شوف، اش نقول لك، ما طويلة ما رقيقه ما عريضة، ما عنديش مع داك الشيء. تكون كتخاف الله ومتاقيه الله في نفسها وفي والديها، pas plus. حيت اللي متاقيه الله في نفسها وفي والديها ما عمرك كتخاف منها. يقول لك واحد المثال واخا قول كما لي شنو انت شنو كتخدم؟ انا قلت لك كنبيع ونشري les accessoires ديال les téléphones.